السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله نشوف هو الفيديو الثاني في الالكترومغناطيزم دون نو في. في الفيديو السابق كنا شفنا كالكول لو شو مانيتيك، وكنا شفنا التيوريم ديال بيو اي سافار صافي. شفنا في الحاله واحد الفي انفيني واحد الفي انفيني صافي. وفي الفي انفيني كنا لقينا بي ام كتساوي لو شو مانيتيك في النقطه ام صافي. شنو لقينا كتساوي هي ان زيرو اي على دو بي اكس. لقينا السينيس ديال الفا دو مع السينيس ديال الفا ان. وشوف بالنسبة للفيكتور كنا شفنا الفيكتور اي الاتجاه ديال الاخر، هذه كنا شفناها في واحد فيني، يعني في واحد السلك محدود صافي. وكنا شفنا في حالة في انفيني يعني غير منتهي، شنو كنشوفنا بي ام لو شو مانيتيك في النقطة ام. شنو كتجينا هي اي على دو بي اكس في اي صافي. الفيديو اللي قبل من هذا. دابا في هذا الفيديو هذا نحاولوا نشوفوا التيورم دامبير صافي. نشوفوا التيورم دامبير في هذا الفيديو هذا. والفيديو اللي مورا غنشوفوا لا فورس دو لا بلاص، وغنشوفوا لا فورس دو لا رينج، ونشوفوا لو فلو مانيتيك، يعني ماشي بالترتيب ولكن غادي نحاولوا نديروا الفلو. هو الاولى غنشوفوا لا فورس دو لا بلاص، غنشوفوا لا فورس دو لا رينج. واخا هنايا باش نطبقوا تيورم دو دامبير خاص يكون عندنا مجموعه ديال الخاصيات يكون عندنا موفره في التمرين. الاول هي ما كانت موفره كيعطيونا المعطيات اللي كتكون عندها علاقه بداك الخاصيات، ولكن اول حاجه خاصها تكون عندنا هي اي حاجه. هو بي ام لو مانيتيك دائما عنده التوازي مع صافي. الاولى عنده متوازي. وثاني حاجه في لو مانيتيك هو طونجونسيل طونجونسيل طونجون طونجونسيل شوف طونجونسيل بالنسبة لهاد السيركل سي اف. يعني هذا يعني المهم هاد السيركل ما مرسومش مزيان يعني واضح، ولكن انا رسمته بديتو صافي. يعني بي ام بي دايما طونجونسيل هذا السيركل هذا. واخا عندنا العلاقة ديال التيورم دو بيو سافار، عفوا ديال التيورم دامبير، هي لانتيغرال فيرمي ديال بي فوا دي ال صافي. هادي تيوريم ديال دامبير. واخا دابا باش غنمشيو ندير زيرو في بي ام فوا دي ال هنا شنو كتساوي هنا هي لانتيغرال بي ام دي ال في الكوس اللي في الزاويه بين بي و دي ال. حنا شنو قلنا بي دي ال و بي ام هما متوازيين صافي. يعني الزاويه اللي بيناتهم هي زيرو صافي. هي كتساوي هي لانتيغرال فيرمي ديال بي دي ال شنو هي؟ عندنا لو شون، غنعاود نرسم هنايا في الاخر، ما عرفتش واش يجي هادشي هو هذاك. هنا ام نقطه ام هي هذه، وهاد السيركل خصو يكون شاد صافي. بهاد الطريقه هنا عندنا هذه هي اكس ولا سميها اللي بغيت، ولا ولا المهم نحن نسميوها في هاد الحالة. وهاد دي ال هي هاد القوس هادو صافي. هنايا دي ال بين هاد الشعاع وهاد الشعاع عندنا واحد الزاوية هنا نسميوها في صافي. يعني دي ال هنايا شنو خرجنا؟ هي دي ال هي ا فوا دي اف فوا هاد الزاوية اللي هنايا، يعني ا في دي اف. وهاد دي اف ملي كتفاري من زيرو وغادي نرجع، يعني كتفاري من زيرو دو بي صافي. من زيرو دو بي ملي غاد انتيغري هنايا
يعني هنايا بي ديت ال، هنا ديت ال شناها ديغري، هنايا بي ام كونستانت، هنايا في الشومانيتيك في النقطة ام كونستانت يعني غيخرج، واخ هنايا في ا ديت من زيرو دو بي صافي. هنا بي دو ام ا حتى هو كونستانت، غيبقى لنا دي اف زيرو دو بي مباشرة هنايا ا ام دو بي صافي. يعني الوغ هنايا الوغ معرفتش واش كيبان هادي ولا، ولكن ها شنو كنت حسبت هنايا، معرفتش واش كتظهر. المهم هادي كتساوي، كنا قلت لكم هادي، المهم معرفتش واش كتظهر ولا، ولكن صافي. الوغ هنايا المهم نعاود لها بي ام بلا ما نديرو لاخر، بي ام ديت ال كتساوي شنو كنا لقيناه، هي دو ا بي ام دو بي. هنايا درت هادي دو بي كتساوي لا سوم ديال لي كورون انتيريور في ديك ني زيرو يعني هنايا بي ديال شنو كتساوي هي دو بي ا في ني زيرو في لا سوم ديال لي كورون انتيريور صافي. هاي شنو هي لا سوم ديال، عندنا لا سوم لي كورون انتيريور، شمن لا سوم ديال لي كور انتيريور اللي مقصودة عندنا هنا في التمرين، هو لي كورو اللي طالع في الوسط ديال السيركل صافي. ولي كورو اللي طالع في الوسط ديال السيركل شنو هو، عندنا اي واحد، يعني هذا هو اي صافي. الوغ عندنا هادي كاملة، يعني بي هي شنو كتساوي، هي ني زيرو في اي على دو بي ا دو بي. واخا دابا شنو باقي لنا شومانيتيك فيكتور، يعني كيساوي بي ان الفيكتور اللي غيكون هنايا. فوالا حنايا شنو كنا قلنا، حنا حسبنا لو شومانيتيك هنايا في هاد النقطة، وقلت لكم بلا اي بي ام هو متوازي مع الديد ان، يعني ما عندناش مشكل في هادي، ولكن بي ام طوجونسيول سي اف، وعندنا ديك التيوريم ديال التقنية ديال تيربوشون، عندنا ديد ال اي والديد ال هو عنده نفس لو سونس ديال اي، واي عندنا طالع صافي. اي هو هذا وهذا، ولو شون ماشي مع هاد الاخر، يعني الديد ال طالع ولو شون ماشي. شنو عندنا هنايا، شوف عندنا قلت لكم بلا هادي هيدا مع هاد الاخر، يعني هادي عندنا ولو شون والكوغو طالع مع هذا هو لو كوغو، وعندنا لو شو ماشي، يعني الوش التقنية ديال اليد اليمنى صافي. هذا ماشي، وهذا هو لو شو مانيتيك، يعني ماشي هذا طالع ها هو، وهذا ماشي عناه صافي. وعندنا المعلم اللي كان عطاونا المعلم ديال هو هذا جي وهذا اي، وكا خارج عندنا صافي، ديك النقطة بحال هادي صافي، يعني خارج عندنا كا ماجي عندنا صافي. وهذا كا ماشي، هذا داخل داخل، وهذا الى المعلم اللي عطينا هنا ديك كا خارجه، يعني شنو غيكون موان كا، يعني هنايا لو شومانيتيك داخل، والمعلم اللي عطاونا خارج، عندنا كا خارجه، يعني عندهم الاتجاهين منعكسين صافي. شنو غيكون دابا عندنا هنا بي ام ماشي مع بي ام هنا موان كا صافي. ولا نشوفوا الطريقه الاخرى ديال تيربوشون، هي هادي صافي. هنا واخا هنايا لو شون ماشي،
هنايا لو شون بي ام ماشي هايدا صافي. بي ام دايما الاخر. عندنا الاخر هو اللي طالع هنايا، هادي هايدا لو كورو طالع مع هادي صافي. ولو شون مانيتيك كيدوز مع هادي صافي، بحال كنفسخ ماجي هايدا كيدخل توها صافي. اذا في الثاني منين لقينا الفيكتور اللي ماشي مع لو شون مانيتيك، شنو يكون عندنا النتيجه الاخرى؟ بي ام يساوي لاي زيرو دو بي ا موان هذا اي ساها شنو هي موان ك، وهاد كي هذا غتخرج هنا زيرو اي دو بي ا في ك، هنا بي ام صافي. يعني والاخر اللي كنا لقينا قبيلاتي في الفيديو السابق ديرو دو بيو سافا، شنو كنا لقينا دو اكس، هنا الاختلاف اللي عندنا هو ا هي اكس وتما الاخر صافي. صافي عندنا نفس الاخر، هادي اللي عندها لو سونس كا، هذيك عندها لو سونس اي، ولكن ماشي نفس المعلم اللي عطاونا صافي، ماشي بنفس المعلم ديال اللي عطاونا اللي باش خدمنا، ماشي هو هذا المعلم اللي اعتمدنا هنايا. وعلى حسب هنا في ليكزيرسيس ركزوا على هذا المعلم اللي كيعطيوكم في التمارين بزاف، كيلعب الدور هذا